الحق سبحانه وتعالى حينما يدينا البلاغ عن الرسول لا بد ان يثبت صدق هذا الرسول. ما دام واحد بشر قلنا لازم يكون بشر، قلنا في الحلقه السابقه انه لازم يكون بشر، لانه لو كان ارقى من بشر لا تنفع الاسوه به. لانه لما يجي يقول ايه لكم في رسول الله اسوه حسنه نقول له لا يا رب ما نقدرش. ليه ما تقدروش؟ انه من طبيعه اخرى غير طبيعتنا، ده ملك واحنا نقدر نعمل زي الملك؟ اذا فلاجل الاسوه لازم يكون من ايه؟ من نفسه. ولذلك ربنا يعرض القضيه دي كما قلنا: وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى الا ان قالوا ابعث الله بشرا رسولا. هذا هو منطق الغباء. قل ردا عليهم: لو كان في الارض ملائكه يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. اذا لابد ان يكون الرسول من مين؟ من كده. اذا فالذين كما قلنا يدعون ان المسيح اله او ابن اله نقول لهم ان كان كذلك فقد فقدت به الاسوه، لانه ما يقدرش يقول اعملوا زي، نقول له لا هو احنا نقدر، ده انت اله وابن اله ما نقدرش. يبقى انهدمت قضيه الايه؟ قضيه الالوهيه. ولذلك تجد حينما توجد فتنه في هذا، الفتنه وجدت ليه؟ ليه وجدت في عيسى؟ أم قال لك لانه اصله هو انعدم فيه عنصر الذكوره. طيب وبقي عنصر ايه؟ ما دام انعدم فيه عنصر الذكوره وبقي له ايه؟ عنصر الانوثه. طيب الفتنه فيه اولى ولا الفتنه في ادم اللي لا ذكوره ولا انوثه؟ كان يجب ان تكون في من؟ في ادم، اولى من ان تكون في ايه؟ عيسى. ولذلك انظروا الى قضيه القران: ان مثل عيسى عند الله كمثل ادم، فان كنتم قد فتنتم في عيسى لان عنصر الذكوره ممتنع فيه، فكان يجب ان تفتنوا اكثر في ادم لان عنصر الذكوره والانوثه ممتنع فيه معا. ويبقى نقول لاقوى ده على فرض يعني اننا هنتنازل شويه. يبقى اذا لابد ان يوجد الرسول بشر، ولا بد ان يمد بايه. هذه الايه التي نسميها المعجزه. المعجزه هي التي تثبت طلاق قدره الحق في الخروج على قوانين الاسباب ونواميس الكون. كل شيء له ناموس، كل شيء له قانون، قانون السببيه والمسببيه. لكن قانون السببيه ينخرم في الرساله. ازاي؟ قال لك لابد ان ياتي بشيء الاسباب ما تجيبوش، يديله معجزه. ولما كنا شرحنا هذه المساله قلنا لم يكن حظ الله في نجاه ابراهيم من النار انه نجيه، والا لو ان المساله كده كان لا يمكن الكفار منه. ادي واحده. كان لما اوقدت النار لاحراقه كان يبعت شويه مطر يطفوه. انما لو صنع هذا لقيل نواميس حالت بيننا وبين ارادتنا، لو مسكناه كنا حرقناه، لا يمسكوه. لو السماء ما امطرتش ودي مش في ايدنا كنا حرقناه، لا ما تمطريش يا سماء. لو النار جينا نولعها وما ولعتش كنا نقول يا سلام لو ولعت، نقول له لا تمسكوه والسماء ما تمطرش والنار تبقى موقوده وتتمكنوا منه وتاخدوه كده وترموه. لان الله لم يكن حظه ان ينجي ابراهيم. لو حظه ان ينجي ابراهيم كانت في وسائل ايه؟ كتيره قوي. انما حظه ان تبقى النار نارا بقانون الاحراق فيها، ويلقى ابراهيم فيها، ومع ذلك يامر من خلق الاسباب ان تتعطل الاسباب. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على ابراهيم. ادي العظمه، مش العظمه انهم ما يمسكوش، لا. اذا فالمعجزه لا بد ان تكون امرا يخرق الاسباب والنواميس لتكون ايه على صدق الرسول في البلاغ عن الله. قلنا ايضا ان المعجزه لا بد ان تكون من جنس ما نبغ فيه القوم، والعرب المباشرون لتلقي الدعوه مهمتهم الفصاحه، ملكتهم البيان، عندهم لماضه، فيجي لهم من جنس ما ايه؟ من جنس ما قالوا. فلما جاءهم الرسول بهذا ارتابوا في القرآن. ربنا عالج بقى القضية دي بقوله سبحانه: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. قضايا الآية عين: كنتم
وفي ريب يعني في شك، ومما نزلنا لا أنزلنا، ما قالش أنزلنا نزلنا، وكلمة عبدنا، وبعدين فأتوا أنتم مجتمعين بسورة مثله وأنتم محكمون في أن تستحضروا أنتم من يشهد لكم. احنا مش اللي هنجيب الشهود، انتوا اللي هتجيبوا الشهود، بس تكون الشهود من دون الله. يعني ما يقولش واحد منكم يشهد الله أني كذا. ما هو في واحد تيجي تجادله يقول لك ايه؟ يشهد الله أني فعلت كذا. نقول له لا، أهدي شهادة الأقوى، إنما ربنا مش عايز شهادة الأقوى، عايز شهادة الأضعف. ليه؟ لأن الله غيب وشهادته غيب، وأنت الذي أخبرت أن الله يشهد، فمن أدرى عنها أن الله شهد. يبقى إذن يشهد الله ما تنفعش، إنما يشهد عباد الله تبقى أقوى من يشهد الله، لأن عباد الله تقوم بهم الحجة. إنما أنت تقول لي يشهد الله، طب أنا عرفني؟ أنت تخبرني أن الله يشهد، ومن قال أن ده صدق. إذن أديا اللي يقول لك ده ربنا ما قبلتش شهادته وقبلت شهادة عبده، نقول له نعم، لأن شهادته مدعاة وشهادته غيب لم يطلع عليه أحد. ولذلك شو له؟ ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. إذن إشهاده لله ينفعه؟ لا يا سيدي، أنا عايز الناس عباد الله هم اللي يشهدوا، لأن شهادتهم هي التي تقوم بها الإيه؟ هي التي تقوم بها. ما تتمحكش في أمر إيه؟ في أمر غيب وتدعيه على الله، والله غيب لم يخبرنا بإيه؟ بهذه المسألة. إذن عندنا عايزين نعالج بقى القضايا اللي في الآية. قضية الكن يعني كان وكنتم، وقضية الرب، وبعد ذلك الاتيان بسورة مثله. ساعة ما تسمع كنتم ولا كان ولا أخواته اللي هي أصبح وإيه وأمسى وبات وما زال وما، كلكم عارفين أخوات كان، ونقول أكن كان ديا هي وأخواتها لا تكتفي بمرفوعها، يبقى عايزة ماذا تريد؟ تريد خبرا. ليه؟ طب إذا استقرأت القرآن تجد فيه كان وملهاش خبر، وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وإن كان ذو عسرة. طب ذو اسم كان، فين الخبر؟ ملهاش إيه؟ ملهاش خبر. تبقى ما تقوليش كان بقى ما بتكتفيش بمرفوعها لأنها هنا اكتفت. طيب فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، فين خبر تمسون وخبر تصبحون؟ ما فيش. تبقى ما تقوليش بقى مطلق كان بقى، دي كان اللي بيسموها كان الايه؟ النقصة. كان النقصة. انا عايز تفهموا دي علشان هتمر عليكم كتير قوي كان واخواتها وتتعرضوا لاقضية ايه كثيرة. نقول له خد بالك بقى، احنا قلنا في اول الحلقات هنا ان الفعل عايز عنصرين اثنين، عنصر الزمان وعنصر الحدث. مش كده؟ حدث وزمان. حدث كتب، ادي الحدث. ومين هو؟ كتب فين؟ في اي زمن؟ في الماضي. يبقى كتب في الزمن الايه؟ يكتب، يبقى ادي حدث بس في الزمن هو. اكتب حدث بس في الزمن اللي ايه؟ اللي جاي. يبقى اذا الفعل لابد ان يكون من عناصره الايه؟ الحدث، الزمن. طيب والحدث؟ قال لك شوف بقى، في حدث مطلق وفي حدث مقيد. يعني ايه؟ قال لك حدث الاحداث بالنسبه للانسان الوجود. كان يعني وجد، كان الشيء يعني ايه؟ وجد. انما وجد على هيئه ايه؟ يجيب له حدث تاني بقى. كان مجتهدا، يبقى كان مجتهدا اثبتت انه وجد، ادي مرحله. وبعدين جاله فعل تاني طرأ على الوجود وهو ايه؟ الاجتهاد. يبقى لما تعوز الفعل الاول مطلق الوجود بس من غير وجود ثاني يطرأ على الوجود الاول تبقى كان تمه، ما فيهاش الا وجد بس. فان كان ذو عسرة يعني ان وجد ذو عسرة،
يبقى مش عايز خبر، لان انا لا اريد حدثا اخر طارئا على الوجود، لان كان مجتهدا فيه حدثان، له وجود وطرأ عليه انه ايه؟ اجتهد. يبقى انا عايز حدثين. فان اكتفيت بالحدث الاول بس ولا تريد حدثا ثانيا نقول كان تم، ولما تبقى تم تعوز مرفوعه بس وتنتهي، كان وجد وانتهت. مانيش عايز الحدث الثاني يا اخي. لكن لما تكون عايز حدث ثاني معها، اجتهاد مثلا، تقوم تقول كان زيد مجتهدا، يبقى تريد ان تثبت له اولا وجود، وعايز تثبت له حاجه طرأت على الوجود وهو ايه؟ الاجتهاد. يبقى انت عايز حدث ايه؟ انت عايز لما تيجي تقول كان زيد وانت تريد الحدثين يبقى الكلام ناقص. كان ايه يا سيدي؟ الحدث الثاني ايه؟ تقوم ضروري تجيب له خبر تقول مجتهدا، تبقى تاخد اجتهد الحدث الثاني من مين؟ من الخبر. يبقى اذا حين تريد وجودا مطلقا تبقى كان تم، وحين تريد وجودا طرأ على الوجود الثاني تبقى كان ايه؟ ناقصه. نكملها بايه؟ بالخبر. نقول كان زيد مجتهدا، يعني اجتهد زيد في الزمن الايه؟ في الزمن الماضي. يبقى دي اثبتت وجود ولا وجود في حدث ثاني وهو الاجتهاد. فان كان الفعل يدل على الوجود فقط، اللي هي المساله الاولى في الحياه الوجود، وبعدين تطرأ الاشياء الايه؟ الثانيه. ان اردت شيئا مما يطرأ على الوجود تبقى عايز حدثين اثنين. كان دي ما تدلش الا على الحدث المطلق الاول. فان اردت الحدث الجديد لازم تجيب خبر. الخبر يكمل ايه ويعمل ايه؟ يدي لها الحدث الثاني. وما دام يدي لها الحدث الثاني ان ما جبتوش تبقى ناقصه. تبقى ايه؟ تبقى كان الايه؟ كان النقص. على الاول كل ما تشوف بقى كده ان اردت الوجود تصبحون، يعني ايه بقى؟ يعني اصبح فلان، يبقى دخل في الصبح بس. انما اصبح ايه؟ مسرورا، مغتما، صحيحا، مريضا، مالناش دعوه. يبقى اصبح يعني ايه؟ دخل في ايه؟ في الصبح. دي تبقى اصبح تم، مش عايزه حاجه. انما عايز تجيب حدث ثاني تقوم تقول مسرورا، يبقى لازم فيه ايه؟ لازم فيه خبر ضروري. بس وان كنتم مرتابين، يبقى لا يريد الوجود فقط، وانما يريد الوجود بصفه ايه؟ ظرفيته في الارتياب. الارتياب مغلف. كنتم تدل على الماضي، وبعدين قال فأتوا دي ايه؟ مستقبل. يبقى فيه براح بين الزمن الماضي والزمن المستقبل. ساعة ما يبقى فيه براح للزمن بين الزمن الماضي اللي هو حصل فيه الريب والمستقبل اللي مأمور فيه ان يأتوا بصورة، تبقى فيه فسحة ايه؟ فيه فسحة الوقت. وعادة الزمن احنا بنقسمه الى ايه؟ ماض وحال واستقبال. نقول له كلمة حال دي تقسيم اعتباري، لانك انت لما تنظر في يأكله بيأكل اهو دلوقتي، صحيح هو بيأكل في الحال ده، انما انت ساعة ما تقول لي يأكله، العملية الأكلية اللي مقابلة لليه كانت العملية الأكلية المقابلة للايه؟ للهمزة وللكاف واللام لسه ايه؟ ما جاش تبقى مستقبلة. طب ولما تقول يأ وتجيب الهمزة تبقى العملية الأكلية المقابلة لليه بقت ماضي، والعملية المقابلة للهمزة بقت حالا، والعملية اللي هتيجي بعد الكاف واللام تبقى ايه؟ يبقى إذن الفعل لا ينفك عن ايه؟ بس الحال ده أمر اعتباري. انت بتقول يأكل كلها ايه؟ تدل على الاستقبال. نقول لك لا، أبعضها منه ما هو ايه؟ ماضي، ومنه ما هو فسموه استقبال كله، وسامحوك في الحكايه دي. يعني مثلا يا الله كل حاجه. يبقى اذا الاستقبال والحال بالنسبه للاستقبال والماضي امر ايه؟ اعتباري. انما فيه فسحه ولا لا؟ وما دام فيه فسحه يبقى تمكين للمعارض من وقت يتروى فيه ويعرض. ان كنت في شك، انا ما اقولكش ان كنت في شك ما جبتش صوره مثله ساعه ما كنت في شك. ليه؟ لا، ائتي في الزمن المستقبل، اداناك فسحه. معنى اعطاء فسحه من الوقت اننا ما بناخدوش على غير ده. يبقى وان كنتم ايه؟ في ريب. ما هو الريب بقى؟ الشك. احنا برضه في حلقه سابقه قلنا الشك دي لون من النسب غير المجزوم بها، لان كنا قسمنا النسب الى كام؟ الى ست نسب، مش كده؟ النسبه اما مجزوم بها او غير مجزوم بها. فان كان مجزوما بها
قال له هل الواقع كذلك ام لا؟ ان كان غير واقعه يبقى جهل، يبقى الجاهل جازم بنسبة غير واقعة، مش كده؟ طب وإن كانت واقعة؟ هو جزم وهي واقعة، إن استدل عليها فهي علم، وإن لم يستدل عليها فهي تقليد. طب فإن لم تكن النسبة جازمة، نقول له إن كانوا متساويين يبقى ده اسمه إيه؟ الشك، الريب. وإن كان واحدة راجحة، الراجحة تبقى ظن والمرجوحة تبقى إيه؟ تبقى وهم. إذا الريب في النسبة الإيه؟ المتساوية. ريب في ايه؟ في من انزل عليه ولا فيما نزل؟ نص الايه ان كنتم في ريب مما نزلنا. يبقى اذا الريب في مين؟ في اللي نزل. يبقى معنى ذلك ان المنزل عليه ما فيش فيه كلام بقى. الكلام انتم بتتكلموا فيما ايه؟ فيما نزلنا. انتم هتتناقضوا، لأنكم بعدين هتقولوا إيه؟ وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. إذا فقد نفيتم الريب في القرآن وأثبتتم الريب في من نزل عليه القرآن، فهذا اضطراب في التقابل. وما دام اضطراب في التقابل يبقى اسمه فلت في الحجة. مرة تقول الريب فيما إيه؟ ومرة تقول هنا، مش كده؟ ها؟ التناقض ده. يبقى أنتم اللي بتتناقضوا. انتوا بتقولوا ان كنتم في القران، بيقولوا ان كنتم في ريب ما نزلنا، يثبت انكم ارتبتم فيما نزل، كده. واما المنزل عليه ده ما فيش فيه كلام، ده هو صادق، ده هو امين، ده هو مش عارف. لما انتوا اضطربتم بعدين قلت القران لو كان منزل على واحد تاني يبقوا نقلتم النقد، وما دام نقلتم النقد يبقى اضطراب في الايه؟ في المقابله. وايضا اضطربتم تاني وقلت ده سحر، مش قالوا كده؟ قالوا سحر بيسحر الناس. قلنا في الرد عليهم علشان يبقى رد كده خالص، قلنا والله انتوا اغبياء بعد، ان كان سحر وبيسحر الناس اشمعنى انتوا ناصحين كده وما انسحرتوش؟ طب ما دام بيسحر الناس اشمعنى سحر الناس وانتوا لا؟ لو كان سحرا لسحركم معهم. اذا فبقاؤكم لتقولوا انه سحر دليل على انه ليس بسحر. طيب يقولوا شعر، طب فيكم شعر، فيكم شعر، يقولوا كهانه، فيكم كهان، مش كده؟ الله. اذا كل باب مردود عليه. وعلى ايه؟ بلاش الكلام ده كله. مساله بسيطه. معنى في ريب يعني ان الله لم ينزل. معنى في ريب ان الله ايه؟ لم ينزل. عادي ما دام ربنا ما نزلوش. اذا نفيت الفاعل لا ضروره ان ينفى الفاعل. لم تقول ما سرق فلان من عندي شيء، يبقى انت نفيت السرقه من فلان، انما السرقه يبقى كانكم املتم ان شيئا نزل، مش كده؟ وبعدين بتقولوا بس هو ما نزلش من ربنا. طب نزل من مين؟ نزل من مين؟ ما هي لولا نزل يبقى فاهمين انه ايه؟ شيء نزل. طب نزل من مين؟ نشوف كده. اضطربوا مره وقالوا ده في واحد هناك قاعد هناك اهو على الجبل هناك بيعلمه. قال لهم اتقفشتم، لسان الذي يلحدون اليه اعجمي، روحوا كلموه كده ان كان يعرف ينطق كلمه عربيه. لسان الذي يلحدون اليه وهذا لسان عربي مبين. يا كذابين ان كنت كذوبا فكن ذكورا. ده اعجمي اللي انتوا بتقولوا عليه ده. طيب يبقى اذا فيه شيء نزل ولكنكم تنكرون ان الله هو الذي انزل. يبقى امال مين اللي نزله؟ يا اللي انتوا بتقولوا عليه ده ردنا. وعلى ايه؟ بلاش ده وده. ما دام انتوا فاهمين ان ربنا ما انزلوش وان هو محمد اللي قاله من عنده، طيب هاتوا واحد بقى يقول لنا زيه. الشيء اذا حدث من بشريه ذاتيه، يعني انت قدرت على شيء بذاتيتك بدون معونة أحد، لا تستطيع أن تتحدى به سواك، لجواز أن يكون الذي تتحداه قد وجد له هذا. ما دام وجد فيك، ما دام وجد عندك وهو من ذاتك مش من مصدر خارجي، يبقى ازاي يبقى عندك قوة كده وبعد ذلك تتحدى وتحرك
اللي يتحدى ويحرض لازم يكون فاهم ان مفيش قوه هتساويه علشان تجيب مثل هذا الكلام. وما دام انت من ذاتيتك، اشمعنى ذاتيتك هي اللي هتجيب ده؟ اشمعنى ذاتيتك هي اللي هتجيب ده؟ وذاتيه الاخرين لا تاتي به ايضا. اذا فكونه يصر على التحدي، والتحدي تحريض على المعارضه، ولا يحرض على المعارضه الا من وثق ان من يتحداه لن يستطيع بذاتيته ان ياتي بمثل هذا، لانه بذاتيته لم يات به. لانه بذاتيته لم يات به. يحرضهم ويتحداهم ويتوعدهم. تحريض ده شحذ همه المعارض الذي يحقق رقما في حمل الاثقال ويقعد يتحدى، وبعدين يجي واحد يكسر الرقم بتاعه. كسره ليه؟ لان له برضه ذاتيه، زي ده ما تفوق يمكن ده يتفوق عنه بكيلو. دي تؤدب بعد ذلك ان الشيء اذا كان من ذاتيه نفسك بدون مدد الاقوى منه لا يصح ان تتحدى به مساويه، لجواز ان يكون متفوق كمان عنه. اصرار محمد على التحدي ويحرض ويتوعد ويقول لهم اجمعوا وهاتوا، والانس والجن وكل الملكات، معنى ذلك ايه؟ وثوقه انه ليس من ذاتيته. لو لم يكن واثقا من انه من ذاتيته لما امن ان يوجد واحد مثله ولا واحد اقوى منه، وخاصه انه لا يتحدى فرد بل يتحدى جماعه، ويتحدى انس ويتحدى جن. فقال لهم المساله بسيطه، ما دام المساله انتم بتقولوا من عنده وانتم بحكم وضعكم معه ووضعه معكم اقوى منه في تناول الكلمات والادب. لم يؤثر عنه انه خطب، ولم يؤثر عنه انه قال شعر، ولم يؤثر عنه ارتياض بالبيان ابدا. عادي جدا. الكون عادي دي ربنا معدها لمساله، ولذلك يجب ان تفطنوا لما يقولوا النبي امي ان هي دي عين القوه له. كون امي هي عين القوه له. ليه؟ قال لك لان معنى امي يعني زي ما ولدت امه، ما خدش حاجه من حد، ما تاثرش بثقافه احد، علشان لو جاء بشيء لا يقال ان دي من الثقافات التي عرفها. يبقى لو جه بشيء يبقى ان كان الشيء ده مبهر يبقى لانه من السماء من فوق. يبقى اذا الاميه تقويه في مقامه ولا لا؟ الاميه تقويه في ايه؟ لكن الاميه بالنسبه لنا تبقى ايه؟ تبقى نقص. انما بالنسبه له ايه؟ كمال. لان الاميه فينا اننا ما عرفناش الناس اللي حوالينا قالوا ايه، ما تثقفناش. انما هو بيقول لا، انا ما خدتش من البشر حاجه ابدا، انما كل اللي عندي علوي، كل اللي عندي سماوي. يبقى ده دليل على انه مصدر قوه للرسول مش لنا احنا. فقال لهم هاتوا بقى بصوره من مثل. اولا القرآن حينما تعرض الله سبحانه وتعالى لإنزاله مرة قال أنزلنا، ومرة قال إيه؟ نزلنا. إحنا قلنا مرة إن أنزلنا تعدية بالهمزة، فكأنه أخرج القرآن من كنزيته في اللوح المحفوظ ليباشر مهمته في الحياة. لكن كونوا نزلوا بقى أقساط كده ونجوم تبقى إيه اسمها إيه؟ نزلنا. حينما قال الله لهم هذا أكان كل القرآن قد نزل؟ يبقى ما تجيش أنزلنا، تبقى تيجي إيه؟ علشان تيجي النجوم بقى والأقساط دي اللي هي بتنزل لأجل الإيه؟ القدر اللي نزل منه. وبعدين قال على عبدنا، على عبدنا. شوف كلمة عبد دي احنا هرناها بحث وعايزين يعني تتأكد في نفوس الناس. على عبدنا ده أولا تدل على أنه لا دخل له فيما يقول إلا فيما وكل من الحق أن يقوله. في التشريع ملوش إيه؟ إلا فيما خول من التشريع. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
يبقى إذن حيثية أن نسمع منه فقط، مش بنسمع منه لأنه رسول بس، بنسمع منه لأنه رسول وفوض في الكتاب أن يقول. ما دام رسول وفوض أن يقول، يبقى حيثية كل قول له لم يرد في كتاب الله أن الله قال ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقلنا الكلام ده زي الدستور بيجيب القضايا الايه، وبعدين اقول له طيب تعالى هات لي كده من الدستور ان الموظف اذا غاب 15 يوم يترفد، طلعها لي كده. انت بترفدني ليه؟ غبت 15 يوم. طب هات لي من الدستور ان الموظف اللي اتغيب 15 يوم يرفد. ما فاطنش لان في ماده بالدستور بتقول ان مثلا ينشا مثلا للموظفين كذا وينعمل لهم دون ويقطع له الايه؟ القواعد. يبقى تخويل المجلس بوضع القواعد دي ايه؟ اذن من الشارع في الكتاب انه خول، وما دام خول من قائل يبقى هو زي الايه؟ زي القائل، مفوض. فاتوا بسوره ايه؟ مثله. وهيجي مره ثانيه يقول بسوره من مثله، ومره يقول ب10 سور، ومره يقول. اذا دي كلها ترقيه للحجاج الجدلي في أن يتحداهم بالكل، ثم ب10 سور، ثم بسورة مثله أو بسورة من مثله. وإن شاء الله في حلقة أخرى نبين الفارق بين مثله ومن مثله. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.